أشعار وفنون وربابة والحان بأصوات شجية ليواننا مفتوح بابا وجلسة سمرنا الشاعرية أشعار وفنون وربابة والحان بأصوات شجية ليواننا مفتوح بابا وجلسة سمرنا الشاعرية نحيي التراث ولا غرابة موروث عنا سجودية يبقى لنا شيب وشبابة موروث عمان الهوية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مشاهدين الكرام ليوان الشعر وحلقة جديدة من حلقات الليوان وضيوفنا اللي نستقبلهم دائما في هذه الجلسة المميزة اللي تمتاز بالكلمة الجميلة القصيد وأيضا كذلك شعر الفنون وكذلك الوتر الجميل من الفنانين العمانيين أيضا كذلك اللي شاركونا في جلساتنا في ليوان الشعر اليوم ضيوفي يعني في ليوان الشعر عنصر نسائي ما عدا الفنان طبعا الفنان هو رجل أما بالنسبة للشاعرات اليوم أنا عنصر نسائي كشاعرة تعرفونها طبعا الشاعرة بشرى الحضرمية حياك الله يا بشرى حياك الله يا مرحبا يعطيك العافية الله يعافيك نورتينا في الليوان الله يسلمك بارك الله فيك وشاعرة الفنون كذلك كاملة البلوشية حياتك كاملة مرحبا يا مرحبا يعطيك العافية الله يعافيك يا مرحبا يا مرحبا يا هلا وسهلا وصلتوا الحمد مرتاحين لله الحمد لله منصور ومن مطرح مطرح صحيح؟ نعم السلام عليكم يعطيكم العافية كذلك عندنا الفنان والشاعر أبو خالد خلفان السيابي حياك أبو خالد حياك أبو حميد الله يحييك الله يا مرحبا بك حياك الكريم راح نستمتع اليوم سواء قصيد ولا طرب كل واحد ها يا الله الجود ما الله يعطيك العافيه الجود في الموجود هذا لهم ضيوف حلقتنا لليوم مشاهدين الكرام نستمتع وياهم من بعد فاصل يا ابو خالد يوم تجاك الحمامة قالت يا ربي شفاك سفينة تمهدت برجال في وقت الحما بركان نزوم ليها العمر والعمر غالي ونشبت النيران حنا حطبها للباب الصدف عن الف ميعاد لا تحسن مزرعة التفاح ميراكم قورتين وخميز وخف دمك يهبل القمر عنك تخجل ومن طلوعك تهابي الجمال الطبيعي في عيونك ما في شراته بين كل المزايين صوتش مثل خمر نفكاسي أصب حسكر ليا مني سمعته من الحين بلي صمتنا فضة حكينا ذهب نستخرج أهل العالمين من غني الأوطان بسباب حاجتي أنظمت أبياتي وأشرح ما جرى طلهيد فلفل فل راع النظر يس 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 عودة لكم مشاهدين الكرام وليوان الشعر وضيوف حلقتنا لليوم الشاعرة بشرى الحضرمية من صور العفية والشاعرة كاملة البلوشية من مسقط ولاية مطرح وكذلك الشاعر والفنان أبو خالد خلفان السيابي الله يحييكم الله يحييك بشرى وكاملة نبدأ معك طبعا بشرى شلون صور؟ والله تمام زينة زينة الجوها حلو جميل جدا يا سلام خصوصا في هذه الحجزة يعني يكون البراد توه على مقبل يا نعم. سلام عليكم جميل. جوكم دائما حلو في صور الله يسلمك زين طيب انت جاية من جو صور وذيك الأجواء الشاعرية نعم نجيب لنا شيء نستفتح به من هناك وش رأيك؟ والله أنا ما يحضرني الحين عن صور شيء لا ما عن صور أنا قصدي شيء جاي من صور من صور أكيد إن شاء الله بالضبط. أنا عندي قصيدة عن الشعر أي وإن شاء الله بسمعكم إياها يقول
الشعر عند العرب حاله ممجد له قوانين وله صوله وجوله. الله عليك. من عذوبه فكرته دايم يجدد كل يوم يظهر بدور البطوله. الله عليك. الشعر عند العرب حاله ممجد له قوانين وله صوله وجوله من عذوبه فكرته دايم يجدد كل يوم يظهر بدور البطوله. الشعر لو جيت تكتبه وتعدد الكتابه ما توفيهم حصوله. من بنات الفكر فروع التمدد مثل خيل جامح محد يطوله. من سلالة فكر إحساسه تفرد. الشعر له للمدى صولة وجولة. أشهد أنه في سما الإبداع غرد. ما لحق حد السماء لو يعتلوله. قام حظ الشعر اللي به تخلد من قديم الأزل. هم دايم سعوله بالثناء والمدح والقول المؤكد. يذكرون المصطفى دايم ثنوله. من كتب الأشعار في بردة محمد نال حظه بالرضا عرضه وطوله. الله عليك. الله عليك يا بشرى. يعطيك العافية. الله يسلمك بك. جميل جدا. يعني دخول رائع يا بشرى. الله يسلمك. بارك الله فيك. وفيك يا رب. عندكم في صور يعني ما شاء الله عليكم في حركة أعتقد، أوقات احتفاليات أمسيات شيء كذا. نعم نعم. وأنت أعتقد دائما تكوني حاضرة يا بشرة. نعم. مشاركة أكيد. آخر مشاركة لك؟ والله كانت آخر مشاركة في الشهر الماضي. كانت في عندي أمسية بمناسبة الشعر، يوم الشعر العالمي. هناك في صور كانت. نعم. منظمة وزارة التراث. نعم، وزارة التراث بياض الوي. بارك الله فيكم. العافية. الله يسلمك. زين يا منصور، الى مطرح وش رايك يا كامله؟ شيء جميل. كل بعدنا جاي نمشي على البحر ترانا. على الساحل. هاتي وش بنسمع؟ نسمع اول ما نسمع الميدان. ميدان؟ ميدان نسمع. حلو. اقول خدم لي يا حداد من شاري، خدم لي يا حداد من شاري، وزايد على قياس النصباعه. نار السمر زين تو لعبه. والود غدا غير يا سالم تو لعبه. اسالك هذا الود من شاري وكم واحد بالرخص باعه؟ اي والله. اسالك هذا الود من شاري وكم واحد بالرخص باعه؟ اي والله. يقول لا تترك احات لمصالح، لا تترك احات لمصالح. صحيح. وشاري كبتعود بو خانه. الله عليك. البير اللي مهجور ما توفيه. صدق. وايد ترى ناس ما توفيه. كثرت هالايام لمصالح وكم واحد نخل ابو خانه. يا سلام عليك. يقول شاري هالحديد ما حساس، شاري هالحديد ما حساس، وخيره كثر من ورث تركه. يبغى البحر ما يحب البر. هي. وقلبه قسى ما يحب البر. واللي مع قلب ما حساس لا تمتحن يا ابوك بالعقل تركه. السلام. يقول لك متوقف البيت ما شي دم، متوقف البيت ما شي دم. خب السمن فاض وتقارى. بطيبه خذوه ما نفر رطبه. بطيبه خذوه ما نفر رطبه. وحنا الوفاء ما نفر رطبه. اي والله. مقساها القلوب ما شي دم. كل استوى لعب وتقاره. سبحان الله. مقساها القلوب ما شي دم. كل استوى لعب وعياره. وعيارة. صدق هذا اللي قاعد يصير. يقول ما ناضق الني مغليتو، ما ناضق الني مغليتو. ما ناضق الني مغليتو من بعد عدك تباعدنا. كلها هذه الصوغة حالينا، حالينا. وتوستوا الحب حالينا. يوم عندكم قلب مغليتو زاد الغلا يوم تباعدنا. الله. رديها كامله مره ثانيه. يقول ما ناضق الني مغليتو، ما ناضق الني مغليتو من بعد عدك تباعدنا. كلها هذا الصوغه حالينا. وتو استوى الحب حالينا. يوم عندكم قلب مغليتو زاد الغلا من تباعدنا. الله ترنبونا. يقول لك اذا بغيتي تعرفي غلاك ايه تغربي. احنا عندنا مثل يقول ان بغيتي يحبوك تغرب ولا موت. هذا عندنا موت. ما يحبوني كان بموت. اذا حبوك بعدين. هذا زين. بعدها شو؟ اقول لك في ولا صبري اريحك شويه.
بناخذ من بشرة قصيده وارجع لك انت جاهزي معلي. ولا انت الساعه مسخنه ها اي حرت حرت الحين حرت اي ما مشكله نروح ببشرة نرجع لك زين هذه قصيده جديده طبعا كتبتها تقول سولف وانا بترك مساحه الحدودي يا سلام سولف وانا بترك مساحه الحدودي بهديك صفحه من حياتي بلا هم يا سلام يمكن الاقي في وجودك وجودي لان حياتي بدونك ما لها طعم اصرخ اصرخ وحرك في خفوقك ركودي حرك شعورا في خفاياي مبهم ما بين بركانك وثورة صمودي توهتني في خافق الهم خيم اصرخ وحرك في خفوقك ركودي حرك شعورا في خفاياي مبهم ما بين بركانك وثورة صمودي توهتني في خافق الهم خيم صارح تكلم قول حرك قيودي ابكي اشكي حس فيني تألم عسى الفرح يشفق علي ويسودي وامحي الألم واسعد بلقياك وانعم وامحي الألم واسعد بلقياك وانعم يا سلام عليك يا سلام عليك يا بشرى الحضرمية يعطيك العافية يا بشرى هاتي يا كامل الحين نروح لمسبع هي. يقول قال الهوى كيف قال الهوى كيف قلت امواج تطلاطم قال الهوى كيف قلت امواج تطلاطم تضرب بشده اذا في القلب شيء كاتم ولو كنت مرتاح فنون القلب تتناغم صحيح هذا هو هذا الهوى بحر فيه اسرار مكتومه وبخت الذي غاص وتعمق في مكنونه وشاف السعد فيه وراحاته ومظنونه ومسكين من عقدة الموجة وشاف الهم يقول لك القلب لو معدنة فضة القلب لو معدنة فضة بصوغة ختوم القلب لو معدنة فضة بصوغة ختوم ختوم واكتب عليه بالذهب بس للغلاء مختوم يا سلام ولبس اللي غلاهم في الحشا مختوم حال المضانين قلبي صوغته فضة ممنوع فيه الطلب ممنوع من عرضه غيرك طلب صوغتي بس القلب رفضه قلبي مخصص لكم يلي غلاكم دوم قلبي مخصص لكم قلبي مخصص لكم يلي غلاكم دوم خطف علينا الليالي كلها أنوار خطف علينا الليالي كلها أنوار والزين نورك بقى وحده ينير الدار خطف علينا ليالي كلها أنوار والزين نورك وحده بقى والزين نوره ما عليش باس والزين نوره بقى وحده ينير الدار حتى القمر غاب من نوره بقى محتار كانت ليالينا كم الأعراس مزدانه والقلوب ما تشتكي غربه وفرحانه كلن يغني وماشي قلوب تعبانه واليوم دار الفلك واليوم دار الفلك واختلفت الأدوار واليوم دار الفلك واختلفت الأدوار الأدوار انت يبا تعرفي يبا من يجيب معك عياد عيادي يقول عييت ما دور عشان الدق ومسبع وعييت ما دور وعييت ما اسال عييت ما دوره وعييت ما اسال وخليت دمعي على الخدود ليلة تهل ودعيت قلبي على كاس الامل على كاس الامل يثمل يا كيف يحيى فوادي كيف تشفونه البعد نار وشقا وسيوف مسنونه مسكين بو مبتلي وما شاف مظنونه ما تدري ان القفاء بلا سبب يقتل يقتل نعم يقتل ولا وش رايك انت اكيد اكيد هو عاد ما يقتل لكن يقتل يقتل لا يقتل يقتل داخل داخل فعليك اكيد اكيد بارك الله فيك زين الجفا يقتل طيب لهم خاطرهم انا بقول قصيده ها طيب الخاطر بالعود عشان ايوه يا ريال عن القتله عن القتله مال كامل شويه عندنا نختلف احنا انا نصير مع البدو ترى هات هات وشي باس كل واحد تغيير حلو جميل جميل والله قصيده للشاعر سعيد بن عامر البرطماني المعروف ابو صقر ذيب ابو صقر معروف والله والنعم نعم شويه كلم يعني كما تقول مفردات جديده لحن جديد زين نسمع حلو هاجمني سهرني طول ليلي
بالثلاثة بيحلى من بيتني هاجمني سهرني طول ليلي آه ويلي من منامي وريقني مرحمني من وزاي صحت ويلي آه ويلي من منامي وريقني مرحمني من وزاي صحت ويلي صحت ويلي بتلطف عاكفني ارحمني اتركني في سبيلي صحت ويلي بتلطف عاكفني ارحمني اتركني في سبيلي ما تركني ينعكس وخالفني عاندني مرحمن قلب العيليلي ما تركني ينعكس وخالفني عاندني مرحمن قلب العيليلي بان الفجر عندي صاحبني وادعني وقمت من حلم الجميلي لين بان الفجر عندي صاحبني وادعني وقمت من حلم الجميلي قمت طالع وين يلي مسهرني خاب ظني وين منسوع ليديني قمت طالع وين يلي مسهرني خاب ظني وين بوعود ليديني آه من يور الليالي فرقني وبعدني عنه منسوع ليديني آه من يور الليالي فرقني وبعدني عنه منسوع ليديني اللي ودادا في ضميري باخصني وحاكمني في حشا روحي نزيلي اللي ودادا في ضميري باخصني وحاكمني في حشا روحي نزيلي بلاهم ما سجلت فني ولا بغني بس ببقى في سبيلي لو بلاهم ما سجلت فني ولا بغني بس ببقى في سبيلي بجي لجلا في الدهر تميت أحني ومرة غني ومرة سيع بالعويلي بجي لجلا في الدهر تميت أحني ومرة غني ومرة سيع بالعويلي الله عليك يا وخال كامل الاوصاف بوعود ليدني صغير سني عشر واربع بالكميلي كامل الاوصاف بوعود ليدني صغير سني عشر واربع في الكميلي له سلامي عدمك وسن يذني والتهني يا عسى عمره طويلي له سلامي عدمك وسن يذني والتهني يا عسى عمره طويلي بالثلاثة بيحلى من بيتني هاجمني سهرني طول ليلي آه ويلي من منامي وريقني مرحمني من وزاي صحت ويلي الله يعطيك العافية أبو خالد الله يعطيك العافية جميل جدا جميل الكلام وصياغة القصيدة مساعد تنك في اللحن الجميل هذا وسلامك واصل إن شاء الله وسلامنا يوصل وياك ولا إيش رأيك لا وصل حياتي للشاعة صراحة جلستنا جميلة في ليوان الشعر مع ضيوفي اللي منوريننا اليوم ناخذ فاصل منك يا أبو خالد ونرجع لهم
ما حد يعوض الفقد. لا تقول لي أرض، قول النبي عنا وخلق الصحاب. لا غابة نجوم السماء انهدابك خلك على العزة وبيت يداريك. ود المقامه والسجود من شاف محمر الخدود يأسر بنظرات الأسود كم واحد ما تفهواه. السلام الله على من قادنا قدام بل عربان الله إلينا النفتة خرنا بصلنا لا قالوا عماني سلام إن أرض العماني تحوز العز وحروفه سلام. كم شاعر في عمان الخير نال وصوف. سفينة مهدت برجال في وقت الحما بركان. بخلف مثالي وسمعوا من حضر ديوان كل من يفند قولي من عقالة. الله رميتني مع ناس ما تعرف التصاري فيه ينعتوك بالخفاء وبشين التواصي فيه. سالم انت عمرك سمعت بشجر ويحرق بأغصان في جبهته بالنور وسراجه ونادى للظلام اللي نفد آسف على الإزعاج. وكلم بحرفه هالمساء يضوي كلمة شكر للي دعانا اليوم حضرة جنابه سالم. عودة لكم مشاهدين الكرام وليوان الشعر وضيوفي اليوم الشاعرة بشرى الحضرمية والشاعرة كاملة البلوشية وكذلك الشاعر والفنان خلفان السيابي. الله يعطيكم العافية جميعا. بارك الله فيكم. رجعنا لك يا بشرى. يا مرحبا بك. الله يسعدك إن شاء الله. في شيء جديد يعني تطبخينه في الشعر؟ والله يعني عندي قصيدة كانت بيني وبين شاعر محاورة. نعم. فالشاعر هذا يعني يمكن أثارني في قصيدته أو أثار شعراء مثلا يعني يقول ما حد يعني أنا الشاعر الوحيد ما حد من هو اللي بي ما حد وياي. فرديت عليه بالقصيدة. القصيدة تقول هذا غرور. هذا يمكن هذا غرور يمكن عندي غرور ما أدري يعني لكن أو إنه قاعد يعني يمكن والله هو يستفز بس هو اعتذر من خلاله يعني بعدين استفزاز هذا الشعر عشان يحرك شاعرية. قلت له قافك اللي نسبته ما أظني صحيح شعرنا دوم وافي فيه معنى الكمال. نعم. ما نعرف الهزيلة والكلام القبيح نصدح الشعر الأصلي والبيوت الجزال. الله قافك اللي نسبته ما أظني صحيح شعرنا دوم وافي فيه معنى الكمال ما نعرف الهزيلة والكلام القبيح نصدح الشعر الأصلي والبيوت الجزال. ما نحب البساطة ولا نحب المديح نغتنمها السمينة والحمول الثقال. كافو. ما نعرف القوافي ما نعرف القساوة ولا تعثرنا ريح صامدين المعاني مثل شم الجبال. السلام. ما نحب البساطة ولا نحب المديح نغتنمها السمينة والحمول الثقال. ما نعرف القساوة ولا تعثرنا ريح صامدين المعاني مثل شم الجبال. ساسك اللي بنيته ما توثق صحيح ساسك اللي بنيته ما توثق صحيح المباني الركيكة عمرها في زوال. ساسك اللي بنيته ما توثق صحيح المباني الركيكة عمرها في زوال. لا تحاول تبرر قول كله فصيح ما يكل لي تناثر ما تلحق محال. ما يكل لي تناثر ما تلحق. الله عليك يا بشرى. الله عليك يعطيك العافيه. الماء ينكف خلاص. اي والله لا رد وافي رد وافي يعطيك العافيه. الله يعافيك. زين بس هو اعتذر يعني. لا بيعتذر بعد يجي رد مثل هذا بعد لازم احسن لي اطلع واني سالم من المساله. الله يعافيك. زين كامله؟ هلا هاتي اغير شويه الجو. اعطيناكم ميدان ومسبع والحين نروح تشحشح. اي بس ترى بنرد لهم بعدين. ان شاء الله. يقول ميدان يقول ما مشكله نسمع الشحشح. تشحشح يقول همي وعذاب القلب يخفق ابكي على همي وعذابي محن الهوى يومي يتعمق ويا سادتي قلبي رهيف ابكي من الضيقه وصفق وحب يجي من صوب واحد يعذف وادي هم ينطق ميهود متكدر في وادي لو تنظروا حالي معلق ميهود متكدر في وادي لو تنظروا حالي معلق لا حيلة يا قلبي لا حيلة قلبي يحن حبه تشبق وهذا هو حال المولع
قلبه من الأسقام ضيق لا تقلب الأوجاع فيني يا صايغ المعنى ترفق من ذا الذي يلوم المتيم فإن الهوى طاح وتمزق تمزق من ذا الذي يلوم المتيم فإن الهوى طاح وتمزق والخاتمة محن المحبة والخاتمة محن المحبة وحب المودة ما توثق ما توثق يا أخي والله خاطري أقولها تشلها الصوت صوت ولا أنت ما معي؟ هي صوتي صوت حلو. كيف لحن هيجي؟ إيه لحن هيجي يعني هو مثل شوي شوي كذا ودان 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 دان يعني فيه عدة جيبي هذه مثلا نقول هم وعذاب القلب يخفق هم وعذاب القلب يخفق أبكي على هم وعذابي محن الهوى يوم يتعمق الصوت ما يساعدنا لكن ما شاء الله فتحي لو فتحي العلوي لو ما شاء هذا الله طبعا هذا من الفنون الجميلة جدا الفنون والموروثة شحشح واللي حتى كان في إحدى الاحتفالات الوطنية أعتقد لما كان في أعتقد في صحاب في صور صحيح يعملونه جميل جدا كان حياك يا صاحب القلالة تقريبا أيوة هي هذا من الفنون الجميلة فعلا أي رائعة جدا بارك الله فيك الله يبارك بارك الله فيك نسمع قصيدة يقول من بشرى الليل يسأل عن بقاياك فيني نعم وأنا أحس بداخلي من بقاياك كل ما طريت اسمك بيني وبيني فز قلبي من ضلوعي ويبغاك يا ما كتبت الشعر بماي عيني لجلك وانا كلي امل يوم لقياك ترست من نجمة عجاج سنيني لبستها حلمي لجل اكسب رضاك الله عليك يا ما سهرتك وناركم تكتويني دنياي سارت تشتهي تعيش دنياك كل ما تسك الخط صوتك يجيني اسمع صدى حسك واقول افداك تدري جرالي يوم غمضت عيني صورتك عيت ما تفارق بقاياك صورتك عيت الله عليك الله عليك رائعه جدا يا بشرى صياغه جميله جدا يعني ما شاء الله عليك زين وختامها حلو بعد شو قالت الختام تدري جرالي يوم غمضت عيني صورتك عيت ما تفارق بقاياك يا سلام طول الليل باتت يعني في حلم جميل جدا يعطيك العافيه الله يسلمك ويبقيك يا رب انزين من تشحشح ننتقل لمبوم أمبوم. طبعا الفنون الجميلة بعد طبعا شرقية أقول في داخل الأشواق تشب ألعي في ليلي والمل رقود نار الشقا بالقلب تلعب من ذاق طعم الحب ما رام كنا غريقا في وسط غب كل الليالي يشكي وينوح هم من على الخفاق يسكب الحب بلوى راحتي وين ودرب المحبة حيل متعب ما ألوم قلبي في شقابات وهم الحزيمة وهم الهزيمة حزن يسحب واللي ابتلى في حب غالي يعد الليالي لو تغرب والخاتم يا ضميان الفواد من وصلكم خلوه يشرب والخاتمة ضميان الفواد من وصلكم خلوه يشرب وش يقول لحنها؟ يقول لحنها وهي تبدأ سيبوا المعنى نسيبوا المعنى يوم سيبوا العبد يوم قال عاد لكن انا تعرف الصوت ترى يا جماعه انا الحين انتم تعرفون انا تقرن في هي عارفه بين قدوني انا احاول اجرها انها تغني بسرعة لي ما شاء الله الاصوات اللي عندنا يعني فهي يعني مثل ما تقول بس حلو كامله ما شاء الله عليك انت تكتبين للفنون يعني تكتبي للشحشح وتكتبي لنبوم نبوم الشحشح رزحه حد اعطيتيه يغني لك يشلهم والله في كثير يعني شلوهم؟ في التواصل في يعني يشلوا من البوم تشحشح وهذا فالحمد لله حتى ابو زلف في يعني يطلبوا مني ممتاز ما شاء الله عليكم يعطيك العافيه يعطيك محاولات سالم في ذيك لكن ميبت للاسف ولكن لي محاولات في البوم في الميدان وفي التشحشح وابو الزلف ما شاء الله وذي الاشياء يعني طبعا رايت صور انت غير رايت صور يعني ايوه ايوه طبعا بياض الوجه عليكم نسمع اغنيه منك ابو خالد Thank you.
كنت بحضورك معي أو طول غيابك ما عاد يعنيني غيابك من حضورك كنت بحضورك معي أو طول غيابك ما عاد يعنيني غيابك من حضورك هذاك أول رجاي بحضرة جنابك تعطف وتروي ضم قلبي من نورك هذاك أول رجاي بحضرة جنابك تعطف وتروي ضم قلبي من نورك القلب كان يتردد على بابك يتأمل ينال طلة من سنان نورك يا سلام ومن القلب كان يتردد على بابك يتأمل ينال طلة من سنان نورك مفجوع مولوع في حبك وطلابك عشاق مشتاق لو بنها من عطورك مشتوع مولوع في حبك وطلابك عشاق مشتاق لو بنها من نورك عشاق مشتاق لو بنها من عطورك حضرتك طيشك حين غلابك علاك غلاك عن من حبك غرورك لكن حضرك طيشك حين غلابك علاك غلاك عن من حبك غرورك واخترت من كان يعشق موطي ترابك وكان حتسابه وظن نحو شعورك واخترت من كان يعشق موطي ترابك وكان حتسابه وظن نحو شعورك بشرك انا وقلبي بدل نابك بمود محبة في الخافق اخذ دورك واليوم ابشرك انا وقلبي بدل نابك بمحبة مود في الخافق اخذ دورك من نظرته يشفي جروحا من اسبابك متمول متميز برها عن برورك من نظرته يشفي جروحا من اسبابك مجمول متميز برها عن برورك يا سلام عليك يشرح يعاتب لكن يفرق عن عتابك يوعد ويوفي وطور غير عن طورك يشرح يعاتب لكن يفرق عن عتابك يوعد ويوفي وطور غير عن طورك ويا قلبي هناك محبوبك ويهنابك ومبروك يوم نسيت لي خلف شعورك ويا قلبي هناك محبوبك ويهنابك ومبروك يوم نسيت لي خلف شعورك كنت بحضورك معي أو طول غيابك ما عاد يعنيني غيابك من حضورك
السلام عليك يا ابو خالد. كان في الكلام وكان في الاداء وكان في اللحن. اقول لك هو الخسره هو الخسره صح ولا لا؟ صح. ايوه في النهايه حد حل محله يعني. لا ما تقول لي انت اللي بروحك وبغنيها. ابو خالد ناخذ الفاصل وراجعين. محد يعوض الفقد لا تقول لي أرض قول النبي عنا وخلق الصحاب لا غابة نجوم السماء انهدابك خلك على العزة وبيت نداري ود المقامة والسجود من شاف محمر الخدود يأسر بنظراء الأسود كم واحد ما تفهواه. السلام الله على من قادنا قدام بل عربان الله إلين نفتخرنا بصلنا لا قالوا عماني سلام إن أرض العماني تحوز العز وحروفه سلام. كم شاعر في عمان الخير نال وصوف سفينة مهدت برجال في وقت الحما بركان بخلف مثالي وسمعوا من حضر ديوان كل من يفند قولي من عقاله الله رميتني مع ناس ما تعرف التصاري فيه ينعتوك بالخفاء وبشين التواصي فيه سالم انت عمرك سمعت بشجر ويحرق بأغصانه في جبهته بالنور وسراجه ونادى للظلام اللي نفد آسف على الإزعاج وكلم بحرفه هالمساء يضوي كلمة شكر للي دعانا اليوم حضرة جنابه سالم عودة لكم مشاهدين الكرام وليوان الشعر وحلقة اليوم اللي قاعدين فيها نستانس بما يقدموه ضيوفي بشرى الحضرمي كاملة البلوشي والفنان أبو خالد السيابي الله يعطيكم العافية رجعنا لكم مرة ثانية وهاتي أبو شراء يقول الليل توه يا بعد كل الأحباب على بالي الليل توه والسهرة محلوة فعلاً فعلاً الليل توه يا بعد كل الأحباب سهر معي خلي السهر بيك يا حلو يا سلام لو القمر من كوننا سيدي غاب شبيت لك من خافق عظامي الضوء الله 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 الليل توه يا بعد كل الأحباب سهر معي خلي السهر بيك يا حلو لو القمر من كوننا سيدي غاب شبيت لك من خافق عظامي الضوء الليل موحش الليل موحش والسهر دوم غلاب لعاد في عين المواليف تصحو الليل موحش والسهر دوم غلاب لعاد في عين المواليف تصحو خليك هنا خليك هنا يا صاحبي حذوة الباب ما بين ستر الليل وطلالة الجو الله خليك هنا يا سيدي حذوة الباب ما بين ستر الليل وطلالة الجو تعال تعال شوف الشوق في ناظري شاب تعال شوف الشوق في ناظري شاب ما عاد تنفع كلمة بعدها لو يا سلام. تعال شوف الشوق في ناظري شاب ما عاد تنفع كلمة بعدها لو خذني بقايا خذني بقايا عاطفة دون ترتاب سلم على جفن السهر يا الغلاتو سلم على جفن السهر يا الغلاتو الله عليك الله عليك الله عليك مشيتي في القافية الصعبة لكنك انت ما شاء الله عليك احب القوافي اللي تكون شوية فيها شوية تحدي مع النفس يا سلام عليك يا ابو شراء لكن في الختام امر تو يا سلام عليك يا ابو الوي زين نسمع من نرجعكم الى الميدان تعالي الميدان والله ميدان يا حميدان اقول ماخذ مع السمن جر دقيق ماخذ مع السمن جر دقيق ماخذ مع السمن جر دقيق شيء باقي من المال وشيبته لا تطحن القمح بس دقه القمح لا تطحنه لا تطحن القمح بس دقه وصف الغوالي يا سالم يبقى دقه لو بوصف الخل وصف دقيق فوادك من الوصف شيبته الله ردي ماخذ مع السمن قر دقيق ماخذ مع السمن قر دقيق شيء باقي في المال وشيبته انزين
شيبته. لا تطحن القمح بس دقه. وصف الغوالي يبا دقه، ولو بوصف الخل وصف دقيق فوادك من الوصف شيبته. والله صدق، والله صدق. يقول تعرف هذا البير متره كم؟ تعرف هذا البير متره كم؟ متره كم؟ عابر بغى ماي ما تهنئ. المرقى من الثوب ما تنعس. وطرفي من سنين يا سالم ما تنعس، ما تنعس. وهم من على هم متره كم؟ وعيني في هالليل ما تهنئ. يا الله عليك كذا صح الميدان. يقول تعرف هذا البير متره كم؟ تعرف هذا البير متره كم؟ وعابر بغى ماي ما تهنأ. المرقة من الثوب ما تنعس. وطرفي من سنين يا سالم ما تنعس. وهم من على هم متره كم؟ وعيني في هالليل ما تهنأ. يا السلام عليك كاملة. كان سالفة يعني بسيطة، سالفة مجموعة مع بنات شيء من الدعابة قولي ميدان، ونسيت سبحان الله ما حضرني يعني شيء. يعني هنا يطلبان منك تقولين ميدان. قول ميدان، فما حضرني أي شيء. نزيل. فقلت لي نصلن هالصليل، صلن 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 هالصليل. صلن هالصليل. صلن صلن اللحم اللي مشواي من ثوري. آها. ما أبغى عنب، ما أبغى عنب. بس يحسدني ليح القح. ما أبغى. سلام شو إشلون؟ ما أبغى عنب بس يحسدني وحق الذي ناوي يحسدني. أبوي يوم انثر الشعر صلن صلن ضاع الشعر ضاع مك ضاع الشعر ضاع الحكي ضاع من ثوري. يوم انثر الشعر صلن صلن ضاع الحكي ضاع من ثوري. الآن حسد إنك لا إيه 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 حلو هذا. يقول يا من يقول صلن هالصليل صلن صلن اللحم اللي مشواي من ثوري. ما ابغى عنب بس يحسدني وحوع الذي ناوي يحسدني. يوم انثر الشعر صلن صلن ضاع الحكي ضاع من ثوري. يا سلام عليك. عيبتني هذه يحسدني ويحسدني. شوف شلون تراكب الجمل. تراكب يعني المعاني يعني كل الميدان هو في تراكب جمل معنى ومغزى. زين هاتني كامله. فقلت ماخذ مع السح ماخذ مع السح حلوى دست. ماخذ مع السح حلوى دست. ولا تاكل يا سالم حبوب محبوبك. الله. ماخذ مع السمن حلوى دست. ولا تاكل حبوب محبوبك. يو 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 يعني لا تاكل حبوب محبوبك. يقول ماخذ مع السمن حلوى دست. ولا تاكل حبوب محبوبك. يوم راحوا الناس ما ناسي. وبعد هذا القلب ما ناسي يوم من تعمد في قلبي دست. تناسى وخض تناسى ولقى حد محبوبك يوم تناسى ولقى حد محبوبك. يوم تقاسم الناس قلت محروز ما يجيك يا الاخضر. محروز ما يجيك يا الاخضر. استاذكم يشرح فوادي. انا يزقر على حميد وباغني بالوح بهالراس وباغني. تمايل على قلبي يا الاخضر دام الهواء يشرح فوادي. الله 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 يا كامله. الله يا كامله. زين قولي بعد شو واحده. اقول فلفل مع الثوم على الخلان. فلفل مع الثوم على الخلان. لان يكتبوا حروفه ويملونك. يكتبوا حروف يملونك. فلفل مع الثوم على الخلان. يكتبوا حروفه ويملونك. شاري ب200 غلاوتكم. شاري ب200 غلاوتكم. غلاوتكم يعني الوت غلا. انا كنت شاري ب200 غلاوتكم. وكان تبغى تروز غلاوتكم. لا تكثر الوصل على الخلان عن يبشموا ويملونك. ايه ترى قلنا لك من ساعه. ها هاتي بشرى. يقول له لا تشتكي الوقت لان الوقت ما يخطي. اي نعم. بس الحذر من ظروفه وكتمه اسراره. الله الله. حاولت اخطف من الايام لك واعطي ومد لك من حياتي وقت فزهاره. لا تشتكي الوقت لان الوقت ما يخطي بس الحذر من ظروفه وكتمه اسراره. حاولت اخطف من الايام لك واعطي ومد لك من حياتي وقت فزهاره. تعال غطي الفراغ بداخلي غطي. تعال غطي الفراغ بداخلي غطي. تكفى دخيلك في يوفي نار فواره. محطه العمر تسرع بي وبكتبتي. محطة العمر تسرع بي وبكتبتي. والعقل شارد ومتشتت بأفكاره. يا رحلة العمر يا رحلة العمر حطي بي هنا
حطي يا رحلة العمر حطي بي هنا، حطي تارة بحريبي ورسي بي هنا تارة، ما عاد هذا السفن ترسي على شطي، والنفس عافت وملت وجهة أسفارة، النفس عافت وملت وجهة أسفارة. قلت لك أنك تختارين القوافي اللي هي أنت دائما تتحدين نفسك، رائعة جدا أنت يا بشرى. جميل جميل جميل، بارك الله فيك. الله نروح نسمع أغنية. لا بنرجع لها، نسمع أغنية. أنت جاي يا أخي. عندها طبعا هذه كاملة مخزون زين، لكن بجيها إن شاء الله الحين جاي. محاولاتنا نفس الشيء. الله الله على محاولاتك، أنت خطيرة. الأحزان ما دمت بحياه، لو تاحن الحظ في
لي حال تعين الوقت لابد ما اخذها عطال وتحن الحظ في حال تعين الوقت لابد ما اخذها عطال الإنسان يخطي وهذا هو بعيد لكن العيد اللي عود خطاه الإنسان يخطي وهذا هو بعيد لكن العيد اللي عود خطاه وأنا خطائي وفي أمري العجيب أمشي ورا لال معدوم ثراه وأنا خطائي أمر العجيب أمشي ورا لال معدوم ثرى شفنا بكل خلق والطبع الأديب وشفنا صفاتك حلاة في حلا شفنا بكل خلق والطبع الأديب وشفنا صفاتك حلاة في حلا وانت الذي واقعك عمر غريب عاكسك عكس الذي منك نرى وانت الذي واقعك عمر غريب خافيك عكس الذي منك نرى وانت الذي واقعك امرا غريب خافيك عكس الذي منك نرى خافيك عكس الذي منك نرى يعطيك العافية أبو خالد بارك الله فيك ما قصرت صراحة شاهد الله بارك الله فيك وطر قديم أنت وطر قديم يا أبو خالد يا سلام عليك أبو خالد اسمح لنا ما بنطلع بنظل في الليوان شوي زين بشرة نعم أعطي قصيدة إن شاء الله هذه نفس الشيء تحدي فيها تقول الشعر بحر غزير لا تآمن له مودة من فهم مغزاه كمل ومن عجز بالله ضاعي الله. جاك علمي يا فهيم الفكر لو ما صرت قده فهم اللي ما فهم بيطيح في ستين قاعي الشعر بحر غزير لا تآمن له مودة من فهم مغزاه كمل من عجز بالله ضاعي جاك علمي يا فهيم الفكر لو ما صرت قده فهم اللي ما فهم بيطيح في ستين قاعي جاك علمي يا حكيم الملماء جاك علمي يا حكيم والما عجبك العلم رده ما يضيق من الحقيقة لي على قلب التساعي جاك علمي يا حكيم والما عجبك العلم رده ما يضيق من الحقيقة لي على قلب التساعي مستعدة للقصيد اللي يجيني مستعدة هات فضفض قول لي بالله أنا أهوى السماعي مستعدة للقصيد اللي يجيني مستعدة هات فضفض قول بالله أنا أهوى السماعي ما نجازف بالقوارب والبحر العلم عنده ما نجازف بالقوارب والبحر العلم عنده حلمنا يا صاح أكبر من حدود الاندفاعي قولنا نعطيه وافي ما ننقص فيه ندة نستمع للقول كله كل هبوب أعطيه شراعي الله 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 يا السلام عليك وكل هبوب أعطيه شراعي صحيح والله يا بشرى يعطيك العافية أي والله صدقها حبيت أغير عن المسار أيوه بتعطيك الهوى شراعة أيوه هي تعطيه بالفعل نروح النبطي يلا جميل تروحي نبط زين هلا يقول قلبي على حمل الشقا كلفته وصارت حياتي كلها معتادة يا طول بالي عالصبر حرفنته وصار الصبر فرضا علينا عباده تبدا الحكايه يوم انا صنفته بلسم فؤادي وللحشا اوتاده والقلب عاهدني وانا عاهدته صون المحبه والغلا ووداده سكنته في قلبي بحناني رفته وحبه تزايد صعد
صعب في تعداده لكن خساره ليتني ما ضفته. الله. القلب من اول بعيد اعداده. الله. يا سلام. لكن خساره ليتني ما ضفته. القلب من اول بعيد اعداده، الغيت حبك والوصل اتلفته، وذكراك خذها مع بقايا رماده، نفسي عزيزه والحشا عففته عن سيره الحساد والنقاده، بعض الكلام براحتي طوفته، ونار الكرامه عندنا وقاده، يفرض علي الوقت اخذ لفته واخذ من ايام المريره افاده. يا سلام عليك، يا سلام عليك يا كامله. عجبني بعض الكلام براحتي طوفته. يا سلام عليك. هو كذا نار الكرامه، هو كذا على فكره. طوف الكلام اللي ما يعجبك كانك ما سمعته. صح ولا لا؟ وبتكون مرتاح وسالم. هات يا بشرى. يقول له الختاميات: الصبح يضحك والمشاعر بها هم، والليل يخفي دمع عيني غزاير، سالي خلي البال ولا هو بمهتم، اللي وداده في حشر الروح صاير. صاير. الصبح يضحك والمشاعر بها هم، والليل يخفي ودمع عيني غزاير، سالي خلي البال ولا هو بمهتم، اللي وداده في حشر الروح صاير. وانا على جمر الغضاء اتالم، تلعب بي الاحزان مثل الدواير، بعبره في داخل الصدر تكتم، بعبره في داخل الصدر تكتم، عي التلاقي بالضلوع البشاير، اعذب بهامس الصبر واتالم، وامشي على كود الليالي العساير، جرحي كبير وعيب القلب يلتم، متوغل في داخل الروح غاير، امشي مع العالم في درب مبهم، احساس ميت لكن الشوق ثاير. الله عليك. الله عليك. لكن الله عليك يا بشرى. يا سلام. المسبع نختم فراخ الهوى يقول: عييت ما دورك وعييت ما اسال، وخليت دمعي على الخدود ليل تهل، ودعيت قلبي على كاس الامل يثمل، يا كيف يحيا فؤادي كيف تجفونه، البعد نار وشقا وسيوف مسنونه، مسكين بو مبتلي ما شاف مظنونه، ما تدري ان الجفاء بلا سبب يقتل، وتميت في وجدهم اون ليليه، تميت في وجدهم اون ليليه، ما حد درب علتي نيران مخفيه، الله، تميت في وجدهم اون ليليه، ما حد درب علتي نيران مخفيه، ابكي ودمعي على الخدود على الخدود نارية، القلب من كثر همه على الصبر ما رام، الكل هاجع في نومه بس أنا ما نام، يا مطول الليل عندي كنا مية عام، ما يستوي حد فراحة وناس مبلية. صدق والله ما يستوي، صدق حد فراحة وناس مبلية. عاد نختمها حال مطرح أن يزعل علينا. بعد تعرفي بروحك. وقل هبت هبوب المسا بعود ومسك تطرح، وتقود عذب المعاني وفي الهوى أسرح، مطرح بريق الذهب وفيها الهوى يشرح، فوادي تغنى في مطرح وفي حواريها، وترقص شعوري فرح ما روم أخليها، ما تخوص عن مهجتي أحيا بطواريها، في القلب يظل عالق، في القلب بيظل عالق حبكم، مطرح في القلب بيظل عالق حبكم مطرح. مطرح جميلة جدا، وأنتم رائعين كذلك. الحمد لله، بارك الله فيكم. يعني جلسات مثل هذه شوية تحرك الشاعرية، حتى لو الواحد كان يكتب ما يكتب، يعني صاير فترة كذا الحين بيفكر يكتب شيء جديد. لا زين يعني حركنا مشاعرك. أنا من زمان موقف. موقف وخالف. لا حركنا عمر الشاعر ما يوقف. والله الشاعر الحقيقي أبدا ما يوقف، حتى لو يريد يوقف لكن كسل، بس يمكن عندك كسل. بارك الله فيك. بشرى الحضرمية شاعر رائعة جدا، حضورك جميل أينما كنت يا بشرى، شكرا لك. يعطيك العافية يا رب. الله، نورتي الليوان. النور نوركم. والله أنا سعيدة جدا في هذا اللقاء الجميل ومعك أخوي، وأشكر الناس الخارج اللي هم المخرج والمعد كلهم والمصورين والإضاءة والمصورين، الله يعطيهم العافية. نعم. يجزيهم الخير. آمين. وشكرا لأخوي أبو خالد. عزيز أبو خالد. نعم. والله صراحة أسعدت جدا بوجودك. بارك الله. وأختي كاملة مبدعة. الله يسلمك. والله نقطة في بحركم. بارك الله فيك كاملة. شكرا لك. العفو، ونشكركم على اللقاء اللطيف الجميل يعني. نعم. والإنسان يتعلم كل يوم من. بارك الله فيك. والحمد لله رب العالمين، أشكر طاقم البرنامج. البرنامج. نعم. وعلى رأسهم سالم البدوي والأخ بشرى.
الله الحمد لله. أهم شيء إن شاء الله ننال عقاب أكيد. المشاهدين واستمتعوا معنا. لا ما شاء الله عليك أمورك طيبة كاملة يعني كاملة. هي كانت من البداية تقول أني كظهور أول صحيح؟ ظهور أول أيوة. وتقول أنها خاف ارتبك وهذا الأمور كانت طيبة صح؟ ونتعلم منهم مثل ما يقول العلم ما تعلى على. يا سلام عليك. بس كانت أمورك طيبة الحمد لله من نشوفكم يعني. الحمد لله رب. أبو خالد كل الشكر لك يعطيك ألف عافية. أنت شاعر جميل وفنان رائع جدا صوت حلو ياخذنا إلى البادية كذا صوتك يا رجال ترى هذيك البادية روحنا يا روح. بارك الله فيك روحنا. الله يطول عمرك روحنا البادية وعشتنا حياتنا في البادية سلمت يا أبو خالد. ولو إن أخذنا من الحضارة شيء لكن تبقى وأنت أصلا يعني صاحب أمواج الباطنة يعني كنت يعني تصدر الكاسيتات والأعمال اللي نزلوها الفنانين وأشعر كلهم في عمان. مشاهدين الكرام استمتعنا برفقة الشاعرة بشرى الحضرمية والشاعرة كاملة البلوشية والفنان خلفان السيابي أبو خالد. نتمنى لكم أوقات سعيدة دائما معنا في ليوان الشعر على أمل ملتقى وياكم بإذن الله تعالى في حلقة أخرى جديدة وضيوف آخرين إن شاء الله راح تستمتعون وياهم. تحياتي وتحيات طاقم عمل ليوان الشعر ولكم أجمل تحية من وليد الوهيبي أبو خالد.